أعزائي المواطنين، اليوم أقف أمامكم مدفوعا بحب لا مشروط لتونسنا الجميلة، أرض مباركة غنية بتاريخها، ثقافتها وشعبها الاستثنائي. في هذه اللحظة التاريخية أدعو كل واحد منكم للانضمام إلى رحلتنا نحو مستقبل مشرق، مستقبل يحتضن كل طفل، كل شاب، كل امرأة، وكل رجل في تونس. إنها رحلة نعيد فيها تصور طموحاتنا، ليس فقط كأفراد بل كأمة موحدة. أعدكم أن أعمل بلا كلل من أجل العدالة، الأمان والازدهار. لن أدخر جهدا في سبيل تحقيق تطلعاتكم وتوقعاتكم. سنبني معا بسواعد أبناء وبنات تونس بلدا يليق بأحلامنا العريضة. إن الطريق أمامنا ليس سهلا، ولكن بإرادتنا القوية وتوحيد جهودنا يمكننا تحقيق كل شيء. أدعوكم لتكونوا جزءا من هذه الحركة التي تستهدف تحويل تونس إلى معلم للديمقراطية، الرفاهية والنمو في المنطقة. أعلم أن في قلوبكم كما في قلبي حب لتونس يحثنا على تجاوز كل التحديات. دعونا نتحد، نعمل معا، ونحقق الأحلام التي طالما راودتنا جميعا معا نحو مستقبل يسوده السلام، الازدهار والعدل لكل التونسيين. شكرا لكم، وتحيا تونس.